السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا. المسلك الدولي بطبيعة الحال. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نشوفو التصحيح ديال بعض التمارين، يعني كيلكو إكزارسيس كونسيرنون لو شابيتر ديال لو باغيسونتر دون لو بلان. داكوغ. بالنسبة لهاد الدرس ديال لو باغيسونتر هي تري سامبل، ماشي حاجة صعيبة. اون فات هاد الدرس هذا دار غير باش نستعملوه في الفيزيك. داكوغ. دونك هو صراحة تنحتاجو غير في الفيزياء، غير كاين شي علاقات اللي هي رياضية خصنا نعرفوها باش نعرفو نستعملوه في الفيزيك مزيان. داكوغ. على بركة الله نحاولو نجاوبو على ليكزيرسيس شنو عندي هنايا. اثنان فيكتور ا بي، هادي معطيات كتبتها ديريكتومون كوم سا. اثنان فيكتور ا بي بلس 3 فيكتور بي سي بلس 4 فيكتور سي ا ايكال 5 فيكتور بي ا. Montrer que A est le barycentre de B et C en déterminant ce coefficient. Très bien. Donc, ملي غنبغي نبين أن A الباrycentre ديال B و C، supposons أن A، وباغي نبين أن A هي الباrycentre ديال اش؟ ديال B. نعتبرو أن B الكويفيسيون ديالها X. داكوغ. و C الكويفيسيون ديالها مثلا Y. هادشي اللي خصني نبين أنا. وقال لي اون ديتيرمينون سو كويفيسيون، خصني نلقى الكويفيسيون ديال بي شنو تيساوي والكويفيسيون ديال سي شنو كيساوي. تري بيان. دونك انا ملي تنعرف فوالا لا كيسيون هاهي فين هي، وخصني نلقى اكس ونلقى ايكغيك. دونك شنو خصني نمشي ندير؟ كنرجع لا ديفينيسيون. ملي تنقول هي الباغيسونتر ديال هاد السيستيم، شنو تيعني هذا؟ تيعني ان اكس مضروبه في الفيكتور ا بي. شوف كنمشي من ا بي، اكس فيكتور ا بي بلس عاوتاني ايكغيك فيكتور ا سي. y فيكتور اس كتساوي فيكتور نول. هادي باغ ديفينيسيون تنقول ا الباغيسونتر ديال السيستم سافو دير اكس فيكتور ا بي بلس y فيكتور اس ايكال زيرو. دونك انا هنايا شنو غادي ندير؟ غادي نحاول انني نوصل لشي علاقه بحال هاك انطلاقا من المعطيات عندي واحد العلاقه فيها دي فيكتور، واحد الغولاسيون فيها لي فيكتور. نحاول هاد الغولاسيون نرجعها على هاد الشكل هذا، يعني على فان تبقى عندي غير تبان لي غير الفيكتور ا بي والفيكتور ا سي، وهذاك العدد اللي يخرج لي هنا راه هو اكس كويفيسيون ديال بي، والعدد اللي يخرج لي هنا ايكغيك هو الكويفيسيون ديال سي. داكوغ. مزيان. دونك كنمشي لهاد الغولاسيون اللي عاطيني هنا في لي دوني. شنو عاطيني؟ 2 فيكتور ا بي بلس 3 فيكتور بي سي بلس 4 فيكتور سي ا شنو تتساوي 5 فيكتور بي ا. تري بيان. انا على فان خصني نوصل لواحد الغولاسيون فيها غير لي فيكتور ا بي و ا سي. ا بي مزيانه عندي هنايا نخليها، بي سي ما عنديش هنايا، دونك هاد بي سي خصها تحيد. اذا باش نحيدها نفكر نكومبلاسيها، نقدروا نستعملو هنا غولاسيون تشال بي ا باش يولي عندي الفيكتور بي ا بلس ا سي، و ا بي و بي ا و ا سي راني محتاجهم، دونك غندير غولاسيون تشال بي ا فيكتور بي ا بلس فيكتور ا سي، وهنا ضروري نديرو لي بارونتيز. داكوغ. من بعد غنديرو ديفلوبمون بلس 4 سي ا. انا محتاج ا سي، دونك نشونجي الترتيب ديال هاد جوج نقط. الا شونجينا الترتيب ديال جوج نقط، هاد العدد اللي كاينه تنشونجي لو سين ديال هادو من لي تكنيك اللي خاصكم تكونوا عارفينهم في لي فيكتور. داكوغ. غتولي عندي موان 4 ا سي. داكوغ. ايكال 5 بي ا تا هي عاوتاني ا و بي، نغيرو الترتيب ديالهم، نشونجي لو سين ديال 5 تولي موان 5 فيكتور ا بي. تري بيان. 2 فيكتور ا بي تبقى. نديرو النشر هنايا 3 فوا فيكتور بي ا سي 3 بي ا بلس 3 فيكتور ا سي موان 4 فيكتور ا سي، وهاد موان 5 فيكتور ا بي تاهي نحولها لجهه باش يبقى عندي زيرو هنا في هاد البلاصه. انا باغي نوصل لغولاسيون بحال هكا بلس، ملي تنحولو شي تيرم للجهه الاخرى بحال لي زيكواسيون كنغيرو الاشاره 5 فيكتور ا بي ايكال ما نكتبش زيرو. ملي تكون عندنا واحد الغولاسيون فيها غير دي فيكتور، لي تيرم فيهم غير دي فيكتور، ملي تنحول كلشي لواحد الجهه كيبقى لي انا فيكتور نول، تندير زيرو. هنا دوك لي فيكتور اللي فيهم ا بي تنقربهم حدا بعضياتهم. عندنا اثنان ا بي، غنقرب هادي 3 بي ا نقدر نكتبها هي ناقص 3 فيكتور ا بي، نقرب هاد 5 بلس 5 فيكتور ا بي. عاوتاني اللي فيهم ا سي عندنا 3 فيكتور ا سي موان 4 فيكتور
اسي هادي وهادي ايكال فيكتور نول. دابا غنسامبليفي هادشي كامل. اثنان فيكتور ا بي ناقص 3 فيكتور ا بي هي ناقص ا بي بلس 5 ا بي هي 4 ا بي. الا ما بانش ليك بحال عندنا ا بي اعتبرها بحال شي اكس 2 اكس موان 3 اكس بلس 5 اكس سي 4 اكس. اولا كاع نتا فاكتوريزي بفيكتور ا بي تولي عندك 2 موان 3 بلس 5 لو تو فاكتور ا بي. ولا حسبتي هذيك 2 موان 3 بلس 5 كتلقى سي اكزاكتومون 4. دونك 4 فيكتور بلس شوف هنا واش تكون بلس ولا موان 3 AC موان 4 AC. لا درنا الفاكتوريزاسيون ب AC تولي 3 موان 4 سي موان 1 غتولي موان 1 AC مع هاد بلس دونك غتبقى موان 1 AC موان 1 AC غنقدرو نكتبو غير موان AC. هنا راه بحال عندنا ان بلا ما نكتبو داكوغ ايكال فيكتور نول. دونك راني وصلت لواحد الريزولطا لي اكزاكتومون تتشبه لهادي. دونك هداك العدد اللي مضروب في ا بي هو اكس، و اكس هنا شنو قلنا راه هو غيكون في هاد الحالة هو الكويفيسيون ديال بي، والعدد اللي كاين هنا موان 1 راه هو إيكغي. اون فيت هنا بحال عندنا بلوس موان 1 إيكغي. دونك موان 1 راه الكويفيسيون ديال سي. الوغ هنا شنو تنجي ندير؟ الوغ في هاد الحالة ا شنو غادي تكون؟ نقدر نكتب باختصار باش ا اي لو باغي سونتر. ا ايكال باغي سونتر دو كوا؟ ديال بي الكويفيسيون ديالها سي 4 و سي الكويفيسيون ديالها هنا راه بحال عندنا موان 1. بشكل مختصر تنكتبها بحال هكا. هادي راه الا بغيت تكتب جمله غتكتب الوغ ا اي لو باغي سونتر دو بوان بي 4 سي موان 1. بغيت تكتبها باختصار بهذا الشكل ا ايكال بي ا ار تتعني باغي سونتر دو سيستيم بونديري اللي هو بي 4 سي موان 1 وتتكون جاوبتي على لا كيسيون. اي اون بلوس tu as déterminé les coefficients ديال بي و سي. ها هي بي الكويفيسيون ديال 4 سي الكويفيسيون ديال موان 1. دونك on a terminé l'exercice 1. On passe à l'exercice 2. هذا l'exercice 1. L'exercice 2. Déterminer les valeurs de m telles que m soit le barycentre du système. Voilà. قال لي يعطيني les valeurs de m باش يكون déterminer les valeurs de m telles que g. واحد البوان g tel que le point G soit le barycentre du système. فوقاش نقول واحد النقطة الباغيسونتر ديال دو بوان ولا 3 بوان إلا جمعنا هادوك لي كويفيسيون خاص نلقى لا سوم ديالهم ديفيرون زيرو. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ بور كو فوالا جي فوالا جي اي لو باغيسونتر ديال اش؟ ديال ا ام او كاري بي 5 ام سي ايكيفالون دو دير كوا؟ فوقاش نقول جير الباغيسونتر إلا كان عندنا ام او كاري بلس 5 ام ديفيرون دو زيرو. داكوغ؟ باش نعرف فوقاش هاد ليكسبريسيون تكون ديفيرون زيرو غنمشي نرجع المعادلة ونلقى السوليسيون ديالها ومن بعد غنشوف لي فالور ديال ام. دونك نرجع هادي المعادلة شنو يولي عندي؟ m au carré plus 5m égale à 0. Je factorise par m, tous les m facteur m plus 5 égale à 0. Produit égale à 0, donc premier facteur égale à 0 ou deuxième facteur, m plus 5 égale à 0. Ça veut dire m égale à 0 ou m égale moins 5. Alors, j'ai radicé qu'on barre centre de ce système. Il est quand ça veut dire que m est différent de 0 et m différent de moins 5. Ça veut dire que les valeurs sont d'où donc pour que G soit le barycentre de A m au carré B5m, il faut que m appartient à R بستثناء 0 moins 5. هادوما لي فالور اللي ما خصهمش يكون R moins 0 et moins 5. داكوغ؟ لأنه باش تكون هادي ديفيرون 0 مشينا رجعنا هادي رجعنا معادلة باش نشوفها بعدا فين تتانيلا. دونك باش تكون هادي ديفيرون 0 خاص m تكون ديفيرون دو 0 و m تكون ديفيرون دو moins 5. راني حيد دونك m يكون كيف ما بغا يكون sauf انه خصو يكون ديفيرون دو 0 moins 5. دونك ça veut dire m appartient R prévu de 0 et moins 5.
on a terminé la réponse. D'accord? On a joué. Nous allons le troisième exercice. Alors, des questions qui sont dans les devoirs. D'accord? Il faut jouer. L'exercice 3. Je vais dire dans l'exercice 3. Soit AB c'est un triangle et I le milieu de AB. On pose G et le barycentre de système A1. Je crois que je suis heureux, je crois qu'il y en a deux. D'accord. Ça fait d'abord un mot de deuxième. Donc, I le milieu de AB, on pose G égale à B. Très bien, voilà. G, هو الباrycentre ديال A1, B1 و C, coefficient 2. Écrire AG en fonction de AB et AC. مزيان. هاد لي بوان كلهم اللي كاينين هما كاينين في هاد البلاصة هادي. دونك غير يقول لي écrire واحد الفيكتور en fonction ديال دي فيكتور كنتفكر البروبريتي كاركتيرستيك. مادام ان هاد لي بوان كلهم كاينين في هاد الكتابة اللي فيها الباrycentre كنتفكر هاديك البروبريتي كاركتيرستيك. غير يقول لي écrire في هاد الدرس هذا بالذات écrire واحد الفيكتور en fonction d'autres وعندي لي بوان كلهم كاينين في علاقة فيها الباrycentre دونك كنتفكر البروبريتي كاركتيرستيك. دونك شنو نجي نكتب لها؟ Première question, on a G est le barycentre de quoi? A1, B1, C جوج. D'accord? واحد المعلومة الله يرضي عليكم غير نشير ليها هنايا. نسيت ما شرتش ليها في ليكزيرسيس 1. هنا ملي وصلنا لهاد النتيجة ديما نتأكد أنه لا سوم ديال لي كويفيسيون ديفيرون زيرو. 4 زائد ناقص 1 شحال كتساوي 3. دونك حيت إلا كان هاد لا سوم ديال هاد لي كويفيسيون كيساوي زيرو ميمكنش كنهضر هنا كاع على الباغيسونط. دونك كان ليا نزيد هنايا اي بويسكو 4 هاد الكويفيسيون 4 بلس موان 1 égal à 3 différents 0, alors A y a le barycentre. C'est mieux des fois. D'accord? خاص ديما لا سوم ديال دوك لي كويفيسيون يكون ديفيرون دو زيرو. سينون ما يمكنش نهضر على الباغيسونتر. مزيان. دونك دابا رجعونا. اون جي هي الباغيسونتر ديال A1 B1 C جوج. تري بيان. D'après le propriété la propriété أنا كتبتها باختصار هاك caractéristique du barycentre quel que soit M appartient le plan شو تيكون عندنا تبع ما يلاه عليه كنشدو لا سوم ديال هاد الكويفيسيون كاملين. شوف 1 plus 1 plus 2 fois mg, m barycentre, égale 1 fois ma, il y a ma, plus 1 fois mb, il y a mb, plus 2 fois mc, 2 mc, c'est-à-dire, هادي شنو تساوي 4 mg égale à ma plus mb plus 2mc. مزيان. Et par la suite شنو غادي ندير؟ غنقسم كلشي على 4 غتولي هنا mg هنا ديما تقسم على 4 ma sur 4 نقدر نكتبها هي 1 sur 4 ma. D'accord? Plus de même façon on a 1 sur 4 mb plus 2 sur 4 mc. وهاديك 2 sur 4 en fait c'est 1 sur 2. إلا درنا الاختزال تبقى ليا غير 1 sur 2 mc. وصلت لهاد الريزلت. شنو قال لي هنا؟ كتب لي اجي en fonction de A, B, A, C. هنا هاد العلاقة تتبقى صحيحة pour tout M appartient à B. En particulier pour M غادي نختار أنا هي A باش تولي عندي أجي ونلقى داكشي اللي بغيت. pour M égale à A. فين ما لقيت هنا M غادي نعوضها ب A. on aura غتولي فيكتور أجي إيكال هنا تولي 1 على 4 AA. فيكتور AA راه هي الفيكتور نول
دونك الفيكتور نول مضروب في واحد راه 4 غتبقى فيكتور نول. فيكتور نول زائد شي فيكتور اخرى ما تنبقاوش نكتبوها، بحال اللي عندنا 0 زائد 4 تنكتب غير 4 ما تنبقاش نكتب 0. دونك هاد فيكتور نول ما غنكتبهاش، نجي ديريكتومون هنا شنو تولي عندي 1 على 4 ا بي بلس 1 على 2 ا سي. و تنكون جاوبت. شنو كتبت انا؟ جيكري ا جي اون فونكسيون ديال فيكتور ا بي و فيكتور ا سي. دونك تيقول لي كتب ا جي اون فونكسيون ديال ا بي، تيقول لي عطيني واحد العلاقه اللي تكون فيها ا جي كتساوي واحد التعبير اللي فيه الفيكتور ا بي و ا سي. ها هي ا جي كتساوي واحد التعبير اللي فيه الفيكتور ا بي و ا سي. جاوبت على لا كيسيون. داكوغ. بالنسبه للكيسيون 2 قال لي كونستروير جي كونستركسيون. اذا هنا في الكونستركسيون خصني نرسم كلشي، نرسم مثلث. ها هو مثلث، نحاول نرسمو داكشي بسرعه. ها ا ها بي ها سي. عندي اي ميليو ديال ا بي. كلكم تعرفوا شنو ميليو باستعمال الادوات، انا غير بشكل تقديري تقريبا هنا. فوالا دونك هادشي اللي عندي. وخصني ننشئ جي غنحاول نستغل هاد العلاقه هادي. فيكتور ا جي شنو تساوي 1 على 4 ا بي بلس 1 على 2 ا سي. ا جي دونك لوريجين ديال هاد الفيكتور هو ا بي فين ها ا بي ها ا سي. دونك ا جي تكون بيناتهم. كنمشي نشوف ا بي 1 سور 4 ا بي، تنقسم ا بي على 4. دونك هاد 1 على 4 ا بي راه هي هاد الفيكتور، هي هادي 1 2 3 4. نقسم هادي 4 القطع تكون فيكتور، هاد الفيكتور هادي راه هي هاد الجزء هادي. ثم 1 دومي ا سي، 1 على 2 ا سي تكون نص ديال فيكتور ا سي، تكون هي هادي. اذا ا جي شنو غتساوي؟ تساوي هاد الفيكتور بلس هاد الفيكتور، وبالتالي لاصوم ديال هاد الفيكتور وهادي عندهم ميم اوريجين، هي داك الفيكتور اللي بيناتهم تتشكل واحد الباراليلوغرام تقريبا تكون هاك. شي يبان لينا بحال واحد الباراليلوغرام. هادي راه تكون هي ا جي هادي. اذا هادي هي جي. داكوغ. تري سامبل، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. فوالا غير هنا نسيت ما درتش واحد العلامه ديال التقايس لانه خديت لا مواتي ديال ا سي. داكوغ. ندوز دابا لكيسيون 3. شنو عندي في كيسيون 3؟ مونطري كو جي اي لو ميليو دو سي. بغينا نبينو ان جي هي الميليو ديال اي سي. كان درت نبين ان جي ميليو ديال جي ميليو ديال اي سي. باغمي لي تكنيك اللي نقدر نديرو هو انك تبين جي هي الباري سونتر مثلا ديال سي اكس اي اكس. تبين ان جي هي الباري سونتر ديال هاد لي دو بوين، وهاد لي دو بوين خصهم يكون عندهم ميم كويفيسيون. الا نقدر نبينو ان جي الباري سونتر ديال دو بوين عندهم ميم كويفيسيون، راه يمكن لي نقول ان جي راه هي الميليو ديال سي. ديجا عندنا جي راه هي الباري سونتر. On a à des questions 3. On a quoi? On a G, راه هي الباري سونتر ديال اش؟ ديال A1 B1 سي جوج ياك. Et on a et هي الباري سونتر ديال A1 B1. علاش؟ A و B عندهم ميم كويفيسيون. الوغ الباري سونتر ديال A و B غيكون هو الميليو ديال السيغمون A B. شنو الميليو ديال السيغمون A B d'après les données؟ Et le milieu du segment AB. Donc, le milieu du segment AB, donc c'est une justification car I est le milieu de AB. Alors, يمكن لي نقول إي راه هي الباري سونتر، وبالتالي هنايا نقدر هنايا هاد في هاد الكتابة هادي نقدر هاد لي دو بوين نعوضهم بالباري سونتر ديالنا. هاد القاعدة تنستعملوها ce qu'on appelle la propriété d'associativité. Et d'après voilà, et d'après la propriété d'associativité,
activité, on aura G هو الباغي سونتر ديال H. غنعوضو هاد لي دو بوان بالباغي سونتر ديالو، وهداك الباغي سونتر ديالهم تيولي الكويفيسيون ديالو شنو هو لا سوم ديال هاد لي دو كويفيسيون. لا سوم ديال هاد لي دو كويفيسيون واحد زائد واحد راه هي جوج، و سي تبقى في بلاصة. دابا اش ولا تيبان ليا؟ ولا تيبان ليا جي الباغي سونتر ديال دو بوان عندهم ميم كويفيسيون. دونك الا كان جي الباغي سونتر ديال دو بوان عندهم ميم كويفيسيون سافو دير جي غتكون ميليو ديال اي سي، وبالتالي غادي نكون جاوبت على لا كيسيون. جي اي لو ميليو، دونك جاوبت. دونك G est le milieu de ici. D'accord? Voilà, donc c'est terminé pour aujourd'hui. Inch'Allah, غادي نضيف لكم d'autres exercices باش تضبطوا مزيان هاد الدرس هذا ان شاء الله. السلام عليكم.